عندك الموسم، موسم شهر 10 وشهر 11 وشهر 12 وشهر 1 وشهر 2 في الجبل الأخضر. إذا عدتوك الأوقات هذه خلاص روح شغل المكيف واجلس تحت المكيف. الجو تو الجو رباني ما شاء الله تبارك الرحمن، جو ممتاز كما شوفوا الطبيعة ما شاء الله، شوفوا الجمال، شوفوا الجمال الرباني ما شاء الله. شوفوا ما شاء الله، شوف استمتع لي بالجو هذا، شوف ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا معقولة في عمان، معقولة انه في عمان، في عمان يا سادة، انه في عمان، ان عمان الجميلة هذه. شوف ما شاء الله، شوفوا تبارك الرحمن، انه جو جميل في سلطنة عمان. والجو معقولة، يقول لك واحد الا الجو حار في سلطنة عمان، ما جو حار، الجو بارد ما شاء الله. دابا الجو شهر 10 وحنا تاريخ 20، تاريخ 21/10. يا سلام، استمتع استمتع، جلس هنا على شي كرسي واستمتع لي في هذا الجمال الرباني هنا. إنها عمان، لا تستغرب، عمان فيها أماكن حلوة وفيها أماكن زوينة. يلا لكم شوفوا واحد الإطلالة كيفاش دايرة في الجبل الأخضر، شوفوا إطلالة جمال رباني ما شاء الله تبارك الرحمن، بلاصة خطيرة. شوفوا في الجبل الأخضر الجو بارد دابا الموسم ديال شهر 10 شهر 11 شهر 12 شهر 1 شهر 2 الجو بارد وزوين. دابا حنا في الجبل الأخضر، شوفوا الرمان في الواد هنا. انا غادي نقلب دابا الكاميرا باش تشوفوا المنطقة، جمال رباني ما شاء الله تبارك الرحمن. دابا اليوم حنا راه كاينين هنا في الجبل الأخضر، جايين على التغطية هنا وعلى حسب الخدمة، وشوفوا البلاصة كيفاش دايرة ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف هذا المكان ما شاء الله تبارك الرحمن، شوف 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 ما شاء الله على الطبيعة. شوف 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 هذا هنا، انا طلعت هذا المكان هذا وحدي هنا، مغامرات. لا ما شاء الله تبارك الرحمن، مكان جميل والجو ما شاء الله فيه. شوف كيما شوف هنا جبال ما شاء الله. شوف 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 فيه مغامرة، تقدر تطلع على المكان هناك وتروح وتروح وتنزل على المكان، وتروح وتنزل على المكان هذاك تحت. هنا في مزارع الرمان، مزارع الزيتون، هنا زيتون ورمان وتين. شوف ما شاء الله الجو، شوف الجو ما شاء الله كيف بارد ما شاء الله تبارك الرحمن. المسجد فين دايرين في الكوخ هذا، موفر لك مكان الصلاة، مكان الوضوء، كل شيء عندك هنا. تجي تقرا القرآن على المكان، الطبيعة هذه، شوفوا على الجبال هذه ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا الجبل الأخضر سلطنة عمان. شوفوا ما شاء الله هذا المحراب، جي استريح هنا، صلي والظهر ديالك ولا العصر ولا الوقت اللي هذاك، وجي تشوف الطبيعة وانت جالس هنا في المكان، عامل لك جلسة هنا وتشوف الطبيعة. شوفوا ما شاء الله، شوفوا الجبال، شوفوا ما شاء الله الطبيعة. نقول لكم جمال رباني ولا ما جمال رباني. شوف شوف ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف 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 الوادي هنا، شوفوا هذه المنطقة كيف، شوفوا هذاك البيت القديم راه هو هناك، انا نزوم عليه. شوف كيف دابا الموسم تاع تجي تخيم هنا في الجبل الأخضر. دابا الموسم جو بارد ما شاء الله تبارك الرحمن، كما تشوفوا منطقة جميلة وهادئة. شوفوا كيف ما شاء الله تبارك الرحمن، مكان بصراحة خطير. هذا المكان في سلطنة عمان، مكان في طبيعة، الجبال خضراء، الوجه الحسن، الماء يمشي ما شاء الله تبارك الرحمن. يعني بصراحة شوف هذا البيت قديم كان هنا، كانوا الناس يسكنوا في هذاك المكان. هنا مسجد، عندك مكان وين توقف سيارتك، كشكات تبيعوا الاكل والشرب.